السلام عليكم. هنا حديقة المنزل. سوف أقوم بتنظيف هذا المكان الذي قمت ببنائه. سوف أضع لكم رابط الفيديو. قبل سنة قمت ببنائه لوحدي، يعني كما تلاحظون. هنا أقوم بتربية الدجاج البلدي. قمت ببناء هذا المكان. سوف أقوم الآن بترميمه وبجز هذه النبتة الدفلة. سوف أقوم ببعض الأعمال المنزلية اليوم. هنا في الفناء الخلفي لحديقة المنزل. أكيد لدي عمل كثير، ولكن أحب العمل. نعم، أحب العمل. قمت ببنائه. هنا يقوم الدجاج البلدي أو الدجاج، يعني الديكة والدجاجات والكتاكيت أيضا. سوف أقوم بشراء إن شاء الله وبإصلاح كل الأضرار، لأني أهملته لمدة طويلة بكل صراحة كما تلاحظون. يعني مسافة كبيرة جدا، من أجل يعني 9 أمتار أو 10 أمتار على ما أظن طول. هيا إلى العمل. لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة فضلا وليس أمرا. تحياتي لكم، تحياتي الأخ نوفل، ياسمين، ميرو، مريم، بيتش، هند فلوج، همسة وبس هند فلوج، كل الإخوة والأخوات. أي أي اللي نسيتو راه كاين يعني سوف أذهب إلى العمل. بصراحة لدي حديقة جميلة جدا جدا جدا، أستمتع بها. هيا بنا إلى العمل، ولا تنسوا اللايك. تحياتي لكم بدون استثناء، سواء ذكرت اسمه أو ما ذكرتوش. أوكي، يلا سلام، إلى العمل. قمت بتنظيف كل المكان من أجل شراء الدجاج إن شاء الله. قمت بجز شجر أو نبات الدفلة. سوف أقوم بتركيب بعض الأمور وكنس هذه الأوراق، وهكذا. السماء زرقاء. يعني انتهيت. هنا كنت أقوم بعمل حفلة الشاي أو الشواء خاصة بي. يعني تقريبا أنجزت 60% من العمل. يعني تقريبا ساعة أو ساعتين سوف أقوم بالإنهاء، أو 3 ساعات إن شاء الله من العمل المتواصل في حديقة المنزل. كما تلاحظون قمت بتقطيع وبجمع كل هذه الأغراض. هذا هو طول المنزل. كما تلاحظون. هذه حديقة المنزل. يعني هذه وردة لمريم الكويت وأحلى ميرو وأحلى أخوان أصدقاء خويا نوفل، هند فلوج، همسة، سلمى، ندى رياكسون، الناس كاملين بدون استثناء. سوف أقوم برمي هذه النفايات في مكان النباتات الخضراء. وهذا هو العمل اليومي. هذه بيضاء وهذه حمراء.
شارفت على الانتهاء. سوف أقوم بجمع هاد خشاش الأرض. بصراحة العمل جميل. سوف أقوم بالاستحمام بطبيعة الحال وإكمال بعض الأمور، وهكذا انتهيت. هذه هي حديقة المنزل. أقوم بالجلوس هناك، شجرة الرمان، وهنا قمت بتنظيف الفناء الخلفي للمنزل، وهنا الحديقة. شكرا على المتابعة، وأتمنى لكم النجاح والتوفيق إن شاء الله. هنا أضع فيها الماء البارد، هنا كما ترون، جميلة جدا. القلة أو القلة. هيا إلى العمل يا غاري تيوب يا مصطفى، وراءك عمل كثير. أراكم لاحقا. حطوا لايك، لا تنسوا.